السلام عليكم، مساكم الله بالخير. في شيء اسمه اسرار تحرير الفيديوهات او التبس، سيكريت اوف اديتنج، اللي هي جرين سكرين. هذه معلومات يمكن صعبة تحصلها يشرحها احد، لان هذه من اسرار تحرير الفيديوهات. لكن خلونا نشوف كيف نسويها زي كذا. طيب، شايفين النمر كيف ودخلتها مع الصورة حقتي. هذه في ميزة اسمها كروما كي. الكروما كي هذه يا تجيب جرين سكرين. بعلمكم كيف الحين ننزل جرين سكرين، وفي درس ثاني بعلمكم كيف نسوي جرين سكرين. إيه. طيب خلونا نشوف. Let's go. أول شيء نجي نروح على اللي هو هنا على يوتيوب. طيب، ونبحث. بحثت أنا طلع لي هذه فري جرين سكرين. فري جرين سكرين لازم يكون فري علشان ما يعترضون اليوتيوب. Yes. صح ولا لا مار؟ صح. ما يعترضون اليوتيوب على الكوبيرايت، حقوق الطبع والنشر وكذا. فايش نسوي؟ دائما نقول فري او فري كوبيرايت او كذا، على اساس انه ما يعترضون حقوق طبع والنشر. طيب، حصلنا الفيديو اللي نبغاه. هذا هو الفيديو. حلو. إيه. هذا الفيديو اللي قبل شوي، صح؟ او نسويه في درس ثاني بوريكم كيف تسوون زي كذا، بس ما يكفي الفيديو الحين لانه بيصير طويل. فنجي هنا على شير ونقول له كوبي لينك. طيب، وبعدين نجي عندنا، انا عندي برنامج هنا اسمه إدارة الملفات. هذا ممتاز، حملوه ينفعكم. نجي هنا تحط على إدارة الملفات، تحط هنا وتقول له حمل تحميل. طيب، ينزل عندك هنا الفيديو. هذا هو. بعدين تروح على الملفات تحصله هنا. طيب، بعدين تسوي له ايش؟ شير. طيب، نسوي له شير. نقول له هنا تعال هنا، وبعدين نقول له شير، مشاركة مع الفيديو اللي احنا فاتحينه في البرنامج حقنا. اي برنامج اللي هو برنامج اللي علمتكم عليه انشوت ولا انشوت. طيب، ولا اي موفي ولا اي برنامج. المهم اي برنامج الاديتور. طيب، نجي هنا الحين الفيديو اللي انا سجلته قبل شوي نبغى نسويه من جديد، اوريكم كيف الطريقة تسوونه. طيب، نجي هنا ننزل البرنامج، الفيديو الاصلي. هذا الفيديو الاصلي اللي انا سويته. طيب، خلنا الحين نعدله. يلا. انا ملفوف شوي، نسوي له روتيت. هذه روتيت. نجي هنا روتيت مرة ثانية، روتيت. هذا صار كذا. اوكي. طيب، الحين ايش نسوي؟ الحين هذه الشاشة حقتنا اللي قبل شوي، هذه صح؟ هذه جرين سكرين. تجيك الملفات جرين سكرين زي كذا. ملفات واجد مليانة الانترنت، تسوي بحث يطلع لك. تبغى تسوي انت مثلا تقدر تسوي، فتحطها اوفرلاي، ما تحطها على الخط التايم لاين، تحطها اوفرلاي يعني بيتشر ان بيتشر. نجي هنا مثلا، بعدين بشرح لكم عن البرنامج الكاب كات. حلو كاب كات. طيب، نجي هنا نحط، خليها اوفرلاي يعني صورة على صورة. جيبها كذا، ركب صورة على صورة. هذه صورة على صورة. هذا الفيديو الأصلي حق اللي أنا سويته، صح؟ حطيت هذه عليه صورة على صورة، صارت مغطية عليه. طيب، الحين صارت هذه الصورة مغطى عليه الصورة هذه. طيب، في ميزة في البرامج كلها حق الإديتنج اسمها كروما كي. اسمها ايش يا لمار؟ كروما كي. كروما كي هذا
يشيل الخضار هذا، يشيل الأخضر. مش الحين الفيديو حقنا خلف الفيديو هذا الكروما كي هذا يشيل اللون الأخضر، يخليه شفاف، يخلي النمر شفاف. نجي هنا، ترى هذه المعلومات ما حد يعلمكم إياها لأنهم هم ما يبغون أحد يزاحمهم على الشغلة، بس أنا لازم أعلمكم أنتم يا الصغار والشباب على أساس أنكم تبدعون إن شاء الله في المستقبل وتخدمون الإسلام والمسلمين. طيب، فنجي هنا الحين كيف يشيل اللون الأخضر هذا؟ في خاصية اسمها كروما كي. كروما كي، كروما كي، وين كروما كي؟ وين كروما كي؟ هذه كروما كي، شوفوها هذه كروما كي. طيب، هذه طق عليها بيطلع لنا هنا يقول لك ايش اللون اللي تبغى تشيله. ممكن تشيل اي لون، الاصفر، الاسود، يخلي لك بس الاوبجكت اللي هو الشخص المتحرك او الكائن المتحرك. طيب، نجي هنا، شوف حطيناه على هنا، حطيناه على النمر صار اللون البني، حطينا هنا على اللون الأخضر صار اللون الأخضر. تشوفون الدائرة كيف صارت؟ نحط على لأن أي لون تبغى تشيله من الصورة يشيل لك إياه. نبغى نشيل اللون الأخضر، نقول كذا، بعدين نجي هنا intensively. intensively يعني الكثافة، شيل كثافة اللون. طيب، نطق على intensively. شوفي الأمر، شوفي كيف الحين، شوفي نشيل هذا، شلنا. واو، شفتي كيف صارت؟ الحين بعدين نسوي أوكي. بعدين نجي هنا على اللون الأخضر هذا، نطقه هنا، بعدين نحركه وين تبيه. تبينه هنا، تبينه هنا، تبينه فوق هنا، تبينه هنا، عرفتي؟ أي مكان تبينه. طيب، بعدين شوفي الحين كيف الصورة صارت. شوفي كيف الصورة صارت. واو. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. في شيء اسمه أسرار حلو الفيديو؟ تحرير الفيديوهات أو ونقدر نسوي أشياء حنا نسويها كروما كي مثلا. بوريكم الحين كيف نسوي كروما كي. بعدين طبعا هنا طويل هذا الفيديو حق النمر، تقدر تقصه من هنا، تجي تكليك عليه وتقول له قص، وبعدين تجي الباقي هذا وتقول له ايش؟ حذف. طيب، حذفنا خلاص، صار قد الفيديو. طيب، لو نبغى ننزل الكروما كي مثلا، احنا مسوينها مثلا. طيب، نيجي هنا على اوفرلاي. طيب، ونيجي هنا فيديو انا مسوي هذا انا مسوي كروما كي. هذا كروما كي انا مسوي. هذا شوفي، هذا مسوي انا. خلنا نشيل النمر. هذا انا مسوي تجربة، قاعد اسوي تجارب وضبطت معي. طيب، نجي هنا كذا ونكبر الشاشة لأنه كانت من صورة متحركة، بعدين سويت لون أخضر كذا. شوفي، بعدين نجي هنا نطق عليه كذا، نطق عليه، وبعدين نجي نشيل اللون الأخضر. وين كروما كي؟ وين كروما كي؟ وين كروما كي؟ وين كروما كي يا الأمار؟ هذا كروما كي. طق عليه كذا، بعدين انتسفلي اللي هو شيل كثافة اللون. نجي هنا نقول له شيل كثافة اللون. شوفي كيف صار، شوفي الصورة متحركة، صار جنبي قاعد يلعب معي. شوفي هنا قاعد يستناني كأنه قاعد ينتظر، يقول يلا خلص علينا، ازعجتنا انت مع الدرس حقك، نبغى نلعب روبلوكس. طيب، او نجي هنا مثلا، انا عندي مسوي شو اسمه واحدة ثانية بعد. نجي مثلا هنا اوفرلاي، نجي هنا اوفرلاي، نجي هنا اوفرلاي، نجي هنا مثلا هذا حق جوميز حق الهلال. طيب، سويت انا كروما كي. نجي هنا مثلا تجربة. طيب، وهو يمشي نجي نسوي كذا، نقول له كروما كي، كروما كي، وين كروما كي؟ هذه كروما كي. هنا كروما كي، حط شيل اللون الأخضر. طيب، نسوي كذا، شفت؟ بعدين نقدر نصغر هذه ونخليه هنا مثلا كأنه قاعد جنبي. وبكذا
خلصنا Yes. الفيديو، وإن شاء الله Don't forget. إن شاء الله الفيديو الجاي راح نسوي لكم اللي هو إيش كيف تسوي جرين سكرين. Yes. يلا إلى اللقاء. Don't forget to subscribe and like and share. Bye. أحسنتي يا لمار، نسيتونا. دونت فورجيت، لازم سبورت، تدعمونا عشان يصير عندنا مشاهدات وتكبر القناة ونسوي روبلوكس حق الجوائز. أيوة. لازم تدعمونا، لما بدون نوصل اشتراكات 200 وبدون لايكات ما في فايدة. لما نوصل 200 راح نقفل القناة ونروح نبيع أيوة. نبيع شاورما، ولا نبيع شربت، ولا نبيع مساويك. لما نوصل يلا بي. لما نوصل 200,000 المسابقة. لا، لما نوصل 5000 نسوي مسابقة، ولا 2000 بعد، حتى 2000 نسوي مسابقة. يلا باي باي جايز. Ali Almo Hamid.